هذا الفيديو هذا غنهضر على مول الكمانجه يا خوتي. الكوامانجي كلشي تيعرف الكوامانجي نسيب بوشلاقم. الكوامانجي يا خوتي قالب الفيستا على حمو وعلى البقبوقه وعلى بوشلاقم. هنا غنقول لكم اخوتي علاش، على مراتو، حيت مراتو كما تنقولوا كلات العصا في العرس، كلات العصا من عند البقبوقه وفرشخاتها وهرساتها، والمراة لحد الان دايرة الجبيرة في يديها. وقول البقبوقه هادشي ما كاينش، وهادشي عمرو كان، وهادشي. هنايا في خوتي الفرشة عند مع مول كمانجه عفوا، والبقبوقه وحمو. وعلاش قالب عليهم الفيستا، وعلاش ما جاش عندهم، وعلاش بنت بوشلاقم ما جاتش عند باباها؟ ماشي حيت مدابزه مع باباها، لا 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 لا، لا. مدابزه مع البقبوقه اللي دايرة حاله في العائلة، اللي منوضاها في العائلة، اللي تتشفى فيهم بالليل وبالنهار في العائلة. المهم اخوتي هنايا نقول لكم اللايكات وال partage، وشكرا لكم، وراكم عزاز وغالي، وتنتمنى الدعم من هذه القناة، الله يجازيكم بالخير. ويلا نكملوا الفيديو ديالنا. اول حاجة البقبوقه اللي ما خلات ما دارت في هذه العائلة، وباقه سالت من كل شيء ورجعت نختو حمو. البقبوقه خوتي خرجت وقالت احنا كمنتقدين، تقول نحمو، تقول له انا قالوا انا اللي ضربت اختك، وانا ضربت اختك الصغيرة، وانا لا، حنا قلنا مرات الحلق طيحتيها في القاعة، مرات الحلق هرستيها، مرات الحلق ما بقاش تهضر معاك وكرهك واحد الكره شديد، خصوصا ملي قربلتي العائلة وحرمتيهم من الجد والجدة والعائلة العمام، يعني تيشوفوا بعضياتهم بحال الاعداء. انتي سببهم اللي ولاو بحال الاعداء ما بيناتهم. حسبي الله ونعم الوكيل. خوتي اللايكات وال partage، الله يجازيكم بالخير، وشكرا لكم، وراكم عزاز وغالي، وتنتمنى الدعم من هذه القناة، الله يجازيكم بالخير. ويلا نكملوا الفيديو ديالنا. كما قلت لكم بالنسبة للبقبوقه خوتي دايرة حاله، دايرة الحالة حاله في العائلة ديال الزوج ديالها اللي هو حمو. كما قلت لكم دايرة حاله. حاليا ها هو نتوما شفتوا خوتي السلوقي وجاي يقسم الورد ديال الناس، بوكريشه وجاي يقسم الورد ديال الناس اللي بعيد غير تيدخلوا راسهم. وعاد الى لاحظتوا البقبوقه تبغي تجبد العيب في الفيديو على حساب عائلة الازرق، وخوها بوكريشه تيقول لها غير الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق. صافي هذه هي الهضرة اللي تيقولها ويعاودها ويعاودها، يعني هذه هي الهضرة اللي تيقول حاليا. ما تيبغيش كما تنقولوا، حيت ما تيبغيش يخرج ويضرب فيهم ولا يكلاشيهم. المهم هنايا غنرجع للبقبقه اللي مازال تتقلب على المشاكل وعلى الصداع، وبخاص الصداع باي طريقه وما على بالاش. المهم المشاكل، المهم الصداع. انا تنقول لك البقبوقه انت واحد الانسانة فاشلة، انت واحد الانسانة اللي نوضتي البلباله في العائلة ونوضتي المشاكل اللي لحد الان الخوت ما تيحملوش بعضياتهم، وبوشلاقم تيكره شي حاجة اسمها الخوت ديالو، لا البنات ولا الولاد. في سبابك هنا غنقول لك الا كان السحور بغيتو يرجع لك بال double، والا كان الكراهية كرهتيهم وعمرتي لهم راسهم ووليتي تخلصي الشليق مينو، يعني فلوس ديال الادسنس ديال القناة الكبيرة في السمية ديالو، داكشي على الساكت، داكشي على الساكت. واش انت رضيتي على راسك يا بوشلاقم تتصور بالشورت وانت فات السين؟ ما مركتي وعندك النساب وعندك الحباب، ما مركتي، ما استحييتي، ما الشوها point com، الشوها point com. جاي زعما بالشويريط ومعلي على ديك التشاميره واحد الحالة والشوها، واش كنت يصورك مرات ولدك وتدير يعني تتقربك عند الكاميرا باش الناس يعطيوك كما تنقولوا علاش الدور. الصراحة يستاهل اخوتي بوشلاقم هادشي كله اللي تيتقال فيك يستاهلوا، لحقاش مساخيط الوالدين هادو هو جوابهم. هنايا شفناها اخوتي هباط على الزيتون ودخل شحال، يعني شحال ديال الارض اللي دخلها. واش ديك الارض كلها ديالو؟ احمد فينا هو حقو، احمد فينا هو الحق ديالو اخوتي. انا احمد تنشوفو مسكين ساكت، احمد تنشوفو ساكت مسكين وتيشوف غير من بعيد. ساكت وتيشوف بوشلاقم فين ناوي يفصل، ساكت كما تنقولوا ضارب الطم وتيشوف بوشلاقم اش غيخرج منه وضارب الطم. هنا السكوت ديال احمد ما عجبناش كمنتقدين، ما عجبناش. علاش؟ خاصو يهضر على حقه، خاصو يهضر على حقه، حيت هادشي بزاف، حيت هادشي راه ما صالحش، حيت هادشي راه بزاف، لا حول ولا قوة الا بالله. احمد بقى فينا خوتي، احمد كما تنقولوا منهار مسكين، بهاد الكيه اللي جاتو من عمو، بهاد الكيه اللي كواه العم ديالو اللي حسرة النهار اللي بغى يموت المرحوم، تيوصي ويعاود فيه، تيوصي وتيعاود بوشلاقم، تيقولوا تهلا لي في احمد، احمد عزيز، احمد ما يخرجش من هاد الدار، احمد خليو له هاد الدار، احمد سمحوا لي في هاد الدار. يعني الا كان مترو زايد ناقص اش عيدير لك مترو؟ اش عيدير لك مترو؟ مخده ما قديتيش تسمح فيها، مترو في مخده ما قديتيش تسمح فيها، ما قديتيش تقول لا راه بحال راه بحال بني. ما خرجش احمد فيك العيب، احمد عمره ما خرج العيب، احمد اللي لحد الان ما عمره خرج العيب فيك، ضارب الطم وساكت. احمد واحد الانسان ضارب الطم وساكت، ما عمره خرج فيك العيب ولا سنطح فيك ولا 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 ولا، ديما مسكين. يعني جهدو تيقول لك هذه الارض ديالنا وهذه العزيزة وهذه العزيزة، هذا هو جهدو، ما عمره قال ديالي، ما عمر احمد قال هذه الارض ديالي، هذا هو جهد احمد. هنا تنقول لك ابو شلاقم حاول كما تنقولوا ترجع شوية الاوراق ديالك، حيت هادشي راه ما خدامش، هادشي اللي تديرو راه ما خدامش صراحة الله، حيت ما درتيش زوين مع خوتك، مع ما درتيش زوين، تشوهتي، تبهدلتي وباقي تتبهدل راسك قدام الناس ديال الدوار. وبالعكس هنايا باش تعرف الناس ديال اليوتيوب عاد عرفوا علي مع من كان مع شر، عاد عرفوا علي النهار اللي كتيخرج مكشكش ما نلوموهش. في الاول كنا تنلوموه الصراحة، كنت نقولوا لا حيت علي déjà مواعد المتتبع، عمر المشاكل ديال العائلة ما تخرج اليوتيوب، ولكن بالليل ونهار تصدمنا صدمة قوية، تصدمنا خوتي، تصدمنا. علاش تصدمنا؟ ومشكلة لا حول ولا قوة الا بالله. المهم اخوتي الله يهدي ما خلق، والله هادشي ما تيبشرش بالخير، ما تيعجبش، يعني هادشي بزاف. بوشلاقم دابا داير طايكوك تما، السيد ما بغاش ينعس الشيطان، ما بغاش يمشي بحالو، ما بغاش يخلي الناس يعرسوا، ما بغاش يخلي الناس يحضروا، وخرج لينا ال réaction تتقول لك حكا وصال تسمع الفيديو تسمع الصوت ديالها في الفيديو ديال البقبوقه. بصحتها السيدة في الزنقة، الناس عندها من الفرح وانتي هابطة تصورين قدام بابهم، مزيان عبرت عليك باش نهار اخر تجمعي كاميرتك. كافة من التصوير الخاوي خوتي. اللايكات وال partage، وشكرا لكم والسلام عليكم.